نحكيو على الكلام الزايد اللي تقريبا ولا ثقافة عند التونسي. فما شكون يسميه ادوات ربط، يربط بين الكلمة والكلمة بكلمه زايده. اليوم نحكيو ونسالوا علاش اليوم الكلام الزايد ولا ثقافة عند التونسي. كلام الزايد ولا يقوم به يرقد به. كلام الزايد في المترو تسمع كلام الزايد، تمشي اي بقعة كلام الزايد، في ال marché كلام الزايد، تمشي حتى تبدا في قهوه. هما الشياب يبدو في قهوه، يبدو كلام الزايد، هذاك يقول له نقد لك وهذاك يقول له نعمل لك. هاي شد السبحة في يد رجل كبير، شد السبحة في يدك، يمشي يعطي حق ربي، يمشي يصلي، يمشي يشوف حاجة. تلقيه هو واصحابه، فهمتني، هاني عمل لك، هاني نقد لك، يبدا يقول له برا كذا كذا، هذاك يقول له برا كذا كذا. الصغار منين يتعلموا؟ هم تعلموا من الكبار. كان جاي كبير يفهم، كبير يفهم، يشد ويقول له ايجا عيش ولدي، راهي كلام الزايد هذاك راهو مش باهي لك، راهو كلام الزايد هذاك راهي حتى كي تبدا مراة كبيرة متعدية احترمها، حتى رجال تبدا مراة وراجل متعدين نحترمهم. لا، في المترو كلام الزايد، في الناقل كلام الزايد، اي بقعة تصورها انت في مخك كان كلام الزايد. قلت شنية؟ قلت عادي كلام الزايد عادي. علاش التونسي اليوم يعرفها حاجة خايبة ما تجيش، مش اخلاقيه، علاش يقول كلام زايد؟ يقول، هو يقول كلام الزايد عادي، هو يعرفها اخلاقية عادي. تلقاه شنو حاط في مخه باش يدير عليك، هو شيمو فيك. ساعة ساعة تبدا متعدي، يبدا يحكي معك، يقول لك اسمعني يجيش السيجار، تقول له ما عندك، تقول لك برا كذا وكذا. ايش تعمل؟ تبدا في مترو تقول له خويا نقص كلام زايد، راهو مرا كبيرة، راهو راجل كبير، راهو شوف امك شوف اختك، فهمتني؟ لا، يبدا كلام الزايد، يبدا السيجار في اليد، الكلام تاعو في المترو، في ال cinq، الصباح والعشية وفي الليل، كان كلام الزايد. يعني شيء ولا متفشي. ولا عادي كلام الزايد، يرقد به يقوم به. حتى تبدا في حومتك قدام دارك، تبدا حظبة قدام دارك، فهمتي، تسمع كان من نص الوطني وانت ماشي، تخرج له تقول له خويا ولادي يسمع صغار، مرتي راهي تسمع، راهي امي تسمع، يقول لك سكر الشباك، شحال نعمل لك؟ وتبدا انت تتكلم كلام زايد قدام دارهم، الكل يتكلم في الكلام زايد. توصل انت قدام دارهم تبدا تتكلم في الكلام الزايد، يخرج لك هو يبيدو اللي كان يتكلم الكلام الزايد، يقول لك خويا احترم امي تسمع، انت ما احترمتنيش، انت ما احترمتنيش، انا باش نحترمك، احترمني نحترمك. عادي ولا كلام الزايد عادي في كل اي بقعة. هي بنات تتكلم كلام الزايد، هي بنات يتكلموا في كلام الزايد من نص. الرجال تو ما عادش يتكلم كلام الزايد، يحترم. تو البنات تبدا من نص الوطاني وانت ماشي، نعمل لك ونقد لك، وفهمتني، وما عندك ما تعمل لي، وبرا هوك المركز وبرا يشكي، فهمت؟ نشكي شبيك؟ نشكي بك الربي يعني، نشكي بك المركز، نتوقف نمشي للمركز نقول لهم راهي قلت كلام الزايد، تمشي لهم تقول لهم راه حاب يتعدى علي، راهو يتبولد علي، باش يصدقوك؟ يصدقوها هي، ما يصدقوكش انت. هذيك حتى البنات تقول في كلام الزايد معناها. يا ودي كلام الزايد عاصيتو على الرجال الكبار، على الشباب، على البنات، هي العزايز يقولوا كلام الزايد. ساعة ساعة تخرج كلمة، ساعة ساعة تقول لك برا كذا كذا، مرة كبير شو عندك باش تقول؟ تو ريت الكلام الزايد تو ولا partout عادي، كلام الزايد عادي. انا في المترو مشيت في خدمة، باش ندبر خدمة، واقف والله واقف بحذايا مرا وراجل، جات طفلة وقفت قدامي، بعت عمتك كي دزتني، قالت لي بشوية، قصدت لها مرا، قلت لها والله لا تحشمه قد بوك، قلت له فهمتي تدزي فيها هكاكا، قلت له هو بعيد عليك، هكيتي جيتي، قلت لها هاني نغزر لك عاد، هكيتي جيتي قدام، هو بعد هو متربي عليك، قلت له هو بعد. قلت لها اخي انت حتى محامي عليه، انت ماكش محامي عليه. خزرت لي المراة قالت لي برا وليدي فاش حتى. قالت لي جربي، قالت لي انا واقفة والراجل الكبير زاد واقف. قال لي وليدي واش عندك باش تعمل؟ قلت له هاك تشوف هاك تشوف. تمشي. شنو نعمل انا؟ يعني انا مخي مش فيها هي، يعني انا مخي اليوم برشا من الناس يقول لك حتى في المترو، وسائل النقل، الكار، اش نجم يقول لك نطلع مع عائلتي خاطر كله كلام زايد. ما نجمش نطلع مع عائلتي انا، مرتي ما نطلعش معاها في المترو، في النقل ما نطلعش معاها. انا تو مرتي كنت تطلب فيا، تعرفني راني كي نبدا معناتها طلعت لل top، تعرفني عادي هيك الحالة هذيك كان اللي في stress اللي فيه نجم عادي نعمل جريمة. نغزر لصغاري، نقول مادام عندي زوز صغار بيني وبين مولاه. حسب رايك اليوم الكلام الزايد كيفاش ينجم يتنحى من عند التونسي؟ كلام زايد يتنحى، يتنجم يتنحى. كلمة مني وكلمة من هذاك وكلمة من هذاك وكلمة من هذاك، كلام زايد يتنحى من الكبار زاد، اللي يفهموا، اللي عندهم مخاخ. تبدا تتكلم كلام زايد، déjà عاش ودي هاك الكلام الزايد ما عادش تقول، راهو مش بيه لك. مرأة كبيرة، اجا عايش ود هاك الكلام الزايد هذاك راهو مش في مصلحتك. هو مش يعمل هي راه تقول له وانت على الكلام الزايد وذن تسمع وذن يخرج. تقول له انت تو تقول له تاع الكلام الزايد راهو مش باهي، يدور يدور، فهمتي، يتكلم لك 10 كلمات اخرين. بشوية بشوية فاهمهم ونعقلهم ونقولوا لهم يا عباد، يا شباب، راهو كلام الزايد راهو ما عنده وين يوصل. كيما تشوف امك، كيما تشوف امه، كيما تشوف اختك، كيما تشوف مرتك، كيما تشوف، سواء في المترو، سواء في النقل، سواء في اي بقعه، ماذا بيك تحترم العباد، العباد تحترمك. المرأة هذيك يحترموك. غدوة عندك أختك تطلع في الكار، غدوة عندك أبوك يطلع في المترو، غدوة عندك أمك تطلع في كل بقعة هذيك، فهمتني؟ كي يحترموها أنت تحترم. تو شو كيفاش بشوي بشوي يتنحى. يعني قلت لك راهو أكثرية في القهاوي، أكثرية راهو كلام زايد في القهاوي وفي المتروات وفي الكيران، هذا ما راهو الكلام الزايد يتنحى. الكلام في القهاوي، الكلام الزايد في القهاوي، في المتروات وفي الكيران، راه تتنحى الكلام الزايد. انت تبدا قاعد في القهوة باش تسمع كلمة زايد، تبدا انت ومرتك، باش انت ومرتك تبدا قاعد تسمع كلمة زايد، مازلت باش تقعد؟ ما عادش باش تقعد. ولا تبدا في وسط ال marché تقضي، يا نحكوا ال marché ما نبعدوش بعيد، ال marché يبدا يبيع في الخضرة ويبدا كلام الزايد. مرتك، انت مرتك ما عادش تمشي تقضي معاه، حتى تقول لك هيا معايا نمشوا نقض، قول لها بري اقضي وحدك، انا ما نمشيش، خاطر باش ما تسمعش كلمة زايد.